السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. من اليوم فصاعدا إن شاء الله نتعلم قواعد اللغة الأردية، وأنا اخترت كتابا باسم قواعد اللغة الأردية، وإن شاء الله ندرس قواعد اللغة بهذا الكتاب. فأولا نبدأ من الأسماء، وكما هو المعلوم أن كل كلمة إما أن تكون اسما أو فعلا أو حرفا، فنبدأ من الاسم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأرجو منكم قبل أن أبدأ إن ما اشتركتم قناتي فالرجاء منكم اشتراك القناة والإعجاب والتعليق والنشر. بسم الله الرحمن الرحيم. الأسماء. للاسم من حيث البناء ثلاثة أقسام، وهي جامد، مصدر، مشتق. الجامد هو اسم لم يشتق من المصدر ولم يستخرج منه اسم ولا فعل. مثلا پتھر معناه حجر، الزمين معناه أرض. فهذا پتھر يعني لم يشتق من المصدر، يعني ليس له مصدر، وكذلك لم يستخرج منه أي اسم ولا فعل، بل هذا اسم جامد لم يشتق من المصدر ولا من أي شيء، ولم يستخرج منه اسم ولا فعل، يعني يمكننا أن نقول غير مشتق وغير مشتق منه. طيب، والثاني مصدر. مصدر هو اسم يدل على العمل أو على حدوثه من غير اقتران بأحد من الأزمنة الثلاث، وهو لم يشتق من اسم لكنه اشتقت منه الأفعال والأسماء حسب الأصول. مثلا اٹھنا، هذا تعريف كما درسنا على أن نطبق على هذا المصدر. اٹھنا هذا مصدر، هذا يدل على العمل يعني على القيام، وكذلك چلنا هذا يدل على العمل، مثلا المشي. وپھرنا التجوال هذا يدل على العمل من غير اقتران بأحد من الأزمنة الثلاث. فاٹھنا لا يدل على أحد الأزمنة الثلاث، لا على الماضي ولا على الحال ولا على المستقبل، بل اٹھنا مصدر. طيب نتقدم. فائدة. اعلم أن في اللغة الأردية علامة المصدر هي نا علامة المصدر. مثلا هنا اٹھنا نا علامة المصدر، وچلنا نا، پھرنا نا، هذه علامة المصدر. ولكن أحيانا ترد هذه الكلمة في نهاية كلمات لا تكون مصادر. مثلا هنا نانا اسم جامد، لكن في آخره كلمة نا، هذا لا يعني أنه مصدر. ونانا جد من قبل الأم. وچونا كذلك معناه جس، وفي آخره كلمة نا، لكن لا يعني أنه مصدر، بل هذا اسم جامد. وكذلك سونا نوم، هذا مصدر، لعله كتب خطأ فكان يريد أن يكتب صونا معناه ذهب اسم جامد وفي آخره نا. هنا نا لا يدل على كونه مصدرا، بل هذا اسم جامد. وكذلك بچھونا معناه فراش اسم جامد في العربية، كذلك بچھونا اسم جامد في الأردية، فهذا ذكر هنا، لكن أحيانا ترد هذه الكلمة في نهاية كلمات لا تكون مصادر. طيب، فائدة ثانية. يعرف المصدر بأنك إذا حذفت منه علامة المصدر، يعني نا علامة المصدر، أصبحت الكلمة أمرا، يعني فعل أمر. مثلا إذا حذفت نا وهي علامة المصدر من اٹھنا، هنا اٹھنا نا علامة المصدر. إذا حذفت هذا نا فبقيت اٹھنا، حذفنا هذه العلامة فبقي وأٹ فعل أمر من القيام، معناه قم. فائدة ثالثة. للمصدر نوعان من حيث البناء، وهما المصدر الأصلي أو الوضعي، والثاني غير الوضعي. المصدر الأصلي أو الوضعي هو مصدر وضع لمعنى المصدر. مثلا اٹھنا يعني قيام، وبيٹھنا جلوس، وچلنا المشي، وپھرنا التجول. فهذه المصادر وضعت لمعنى المصدر في هذه اللغة، في لغة الأردية. والثاني غير وضعي هو مصدر أو اسم نقل من لغة أخرى فأضيفت إليه المصدر، يعني مصدر الأردية. عرض کرنا، هذا مصدر أردي، عرض کرنا، لكن عرض كلمة عربية،
انتقل من العربية إلى الأردية فأضفنا إلى آخره المصدر مصدر أردي وهو كرنا فعرض کرنا أصبح هذا مصدر الأردية معناه التماس. وكذلك فریب دینا هذا مصدر في اللغة الأردية لكن هذا مجموعة من فریب دینا مصدر معناه الإعطاء وفریب منقولة من لغة أخرى فأصبح هذا مصدرا في اللغة الأردية. فریب دینا معناه خدع. طيب فهمتم غير الوضعي؟ طيب نتقدم. فائدة للمصدر نوعان من حيث المعنى. أولا المصدر نوعان من حيث البناء المصدر الأصلي بالوضعي والثاني غير وضعي. الآن للمصدر نوعان من حيث المعنى وهما لازم المتعدي وهذه المصطلحات توجد في العربية كذلك لازم ومتعدي. المصدر اللازم هو مصدر يكتمل معنى الفعل الذي اشتق منه بالفاعل فقط. مثلا من بیٹھنا معناه جلوس وہ بیٹھا جلس. هنا وہ بیٹھنا هذا مصدر واكتمل معنى هذا الفعل بالفاعل فقط. وہ بیٹھا اكتمل. مثلا في العربية جلس هو جلس هذا معنى كامل لا يحتاج إلى مفعول فهذا لازم. والمصدر المتعدي هو مصدر يتطلب الفعل الذي اشتق منه المفعول أيضا. مثلا من پڑھنا معناه دراسة اس نے پڑھا درس. هنا فعل درس معناه اس نے پڑھا فهذا يحتاج إلى فاعل وإلى مفعول كذلك. عندما نقول درس زيد درس زيد نے پڑھا فيأتي سؤال ماذا درس فنقول درس كتابا أو درس قرآنا أو درس أي شيء فهذا يسمى المصدر المتعدي يعني هو مصدر يتطلب المفعول ولا يكتمل معناه بالفاعل فقط. فهمتم؟ طيب نتقدم. فائدة يعني إذا قلت وہ بیٹھا الآن هو بنفسه يشرح. إذا قلت وہ بیٹھا معناه جلس فاكتمل الكلام وفهم السامع المقصود. لكنك لو قلت اس نے پڑھا درس لم ينتهي الكلام بعد بل يحتاج إلى مفعول ولم يفهم السامع المقصود يعني لا يعرف السامع أي شيء درس إلا إذا أخبرته بأنه يعني قرأ كذا وكذا. فإذا قلنا مثلا أنه قرأ الرسالة فانتهى الكلام. جيد فهمتم؟ طيب نتقدم. فائدة يعرف الفعل المتعدي بأنه إذا كون منه الماضي المطلق فتستعمل إما उसने في بداية الفعل أو उन्होंने. هذا ने علامة الفاعل وعلامة المتعدي. أو उन्होंने مثلا उसने पढ़ा و उन्होंने पढ़ा. उसने पढ़ा मानव درس उन्होंने पढ़ा मानव درسوا. أو إذا كان الغائب محترما أو نحترم فنقول उसने पढ़ा मानव درس. أما اللازم فإنه يعرف بأنه إذا صرف للماضي مطلق فتستعمل كلمة वो يعني في بداية الفعل قبل الفعل वो. مثلا वो बैठा كما درسنا वो बैठा. فهمتم؟ وإذا كان عند أحدكم أي سؤال أو اكتبوا في التعليق فأجيبكم في التعليق أو في المقاطع الآتية. طيب نتقدم. الآن فائدة المصدر المتعدي على 3 أقسام. اليوم إن شاء الله ندرس فقط قسمين للاسم الجامد والمصدر والمشتق إن شاء الله في الدرس الآتي. طيب المصدر المتعدي على 3 أقسام. المتعدي الأصلي المتعدي بالواسطة ومتعدي المتعدي. المتعدي الأصلي القسم الأول ما هو مصدر وضع لمعنى المصدر مثلا پڑھنا يعني دراسة أو قراءة ولكنا كتابة. والثاني المتعدي بالواسطة. ما هو المتعدي بالواسطة؟ هو مصدر تكون من اللازم حسب القانون مثلا من چلنا مشى ومن چلانا تمشية. فچلانا هنا متعدي وچلنا لازم. فهذا چلانا تكون من چلنا من فعل اللازم چلانا حسب القانون. وما هو القانون إن شاء الله ندرس
بعد قليل. فچلانا هنا مصدر متعدي لكن بالواسطة، يعني هو تكون من اللازم، من هذا اللازم بحسب القانون، وهو القانون إن شاء الله ندرس بعد قليل. ومتعدي المتعدي هو مصدر تعدد بعد كونه متعديا، فهذا ليس تعدد بل هذا تعدى. ومصدر تعدى بعد كونه متعديا، يعني پڑھنا، مثلا پڑھنا هذا كان متعديا، هذا المصدر كان متعديا، الآن تعدى بعد كونه متعديا پڑھوانا، فهذا متعدي المتعدي. طيب، پڑھنا معناه قراءة وپڑھوانا معناه اقراء. طيب، الآن قواعد بناء المتعدي من اللازم. إضافة ألف قبل علامة المصدر، مثلا چلنا، چلنا هذا مصدر لازم، فأضفنا قبل علامة المصدر ألف، چلانا، هنا چلانا. كان چلنا فأضفنا قبل علامة المصدر وهي النا، أضفنا بألف صار چلانا. چلنا معناه المشي وچلانا معناه التمشية. فهمتم؟ ومن اٹھنا اٹھانا، اٹھنا مصدر لازم واٹھانا مصدر متعد. وكيف أصبح متعديا؟ بإضافة ألف قبل علامة المصدر، علامة المصدر نا، فأضفنا قبلها ألف فصار إقامة، يعني اٹھانا، إقامة رجل. والثاني إضافة ألف بعد الحرف الثاني من المصدر، مثلا من اترنا، اترنا معناه نزول، واتارنا معناه انزال. اترنا فكيف جعلناها متعديا؟ بإضافة ألف بعد حرف الثاني، حرف الثاني تا، فأضفنا ألف هنا فصار اتارنا معناه انزال. ومن اچھلنا، اچھلنا معناه الوثب، وثب معناه اچھلنا، فأضفنا ألفا بعد الحرف الثاني وهو ت، فصار اچھالنا معناه إيثار. وقاعدة ثالثة لبناء المتعدي من اللازم: يزاد بعد الحرف الأول من المصدر حرف من الحروف الثلاثة وهي واو ألف ياء. حروف الثلاثة يعني حروف العلة، وهي واو ألف ياء حسب ما تقتضي الحركة السابقة. مثلا من طلنا، طلنا هذا متعدي، عفوا هذا لازم، وطولنا متعدي، فأضفنا هنا واو حسب الحركة السابقة. الحركة السابقة پیش، پیش تقتضي واو، فأضفنا واو، وواو من الحروف الثلاثة من حروف العلة. طولنا، فطولنا معناه وزن، طولنا معنى اتزان، وطولنا معناه وزن. فلان وزن الشيء والشيء اتزن. ومن مرنا موت، مرنا معناه موت، فأضفنا ألف بعد ميم بعد الحرف الأول من المصدر حسب ما تقتضي الحركة السابقة، لأن ميم فوقه زبر، وزبر تقتضي ألف، فأضفنا ألف معناه مارنا، مارنا معناه قتل. ومن پسنا، پسنا معناه تطحن، تطحن، ومنه پیسنا معناه طحن. فهنا أضفنا يا من الحروف العلة بحسب ما تقتضي الحركة السابقة، والحركة السابقة كسرة زير، وزير تقتضي يا، فصار پیسنا معناه طحن. فهمتم؟ والرابع يعني قاعدة رابعة لبناء المتعدي من اللازم: لو كان الحرف الثاني أو الثالث من المصدر الخماسي حرف من الحروف العلة فيحذف. مثلا من بھیجنا، بھجوانا، بھیجنا هذا مصدر الخماسي، وهنا الحرف الثالث بھیجنا، الحرف الثالث يا من حروف علة، فنحذف هذا الياء أصبح بھجوانا. بھیجنا معناه إرسال، وبھجوانا إرسال بيد أحد. وعلى حد ما أرى أنه قسم ثالث يعني متعدي المتعدي، والله أعلم. الخامس: أحيانا يوضع حرف عوضا عن حرف، مثلا من بیچنا بکوانا، فهنا بیچنا معناه بيع، وبكوانا يعني بيع بيد. وأنا أرى أنه كذلك متعدي المتعدي ليس متعدي بالواسطة. وأخيرا فائدة، يعني بعض المصادر اللازمة لا يمكن تعديتها، وهي تسمى مصادر لازمة محدودة. مثلا من آنا إتيان،
فلا يمكننا أن نجعله متعديا فإتيان إتيان. وجانا كذلك ذهب فلا يمكننا أن نجعله متعديا وكذلك لڑکھڑانا معناه تعثر، گھبرانا معناه خوف، بسنا يعني السكونة، ہونا صيرورة، وكابنا الارتجاف. فلا يمكن أن نجعل هذه المصادر متعدية بل هذه تسمى مصادر لازمة محدودة. شكرا لكم على مشاهدة المقطع. تابعوا القناة واشتركوا، وإن أعجبكم هذا المقطع فالرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والتعليق والنشر. وإذا كان عند أحدكم أي سؤال أي مشكلة أو لم يفهم شيئا فليكتب في التعليق وإن شاء الله أنا أصلح الأخطاء. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.